مرحبا متابعي قناة موفي ستوري. في ظاهرة غريبة، سماء أندونيسيا تمطر عصافير. فجأة سقطت مئات من العصافير على الأرض العشبية، فيما كان يحاول البعض منها العودة للطيران مرة أخرى، لكن دون جدوى. وتكاد لا ترى الأرض العشبية من كثرة عدد العصافير المنتشرة عليها بعد سقوطها من السماء دون سابق إنذار، في مشهد يقشعر له الأبدان. فمئات من العصافير سقطت على الأرض في منطقة جينيار بالجزيرة الأندونيسية بالي، وفوجئ السكان بها، حيث سقطت الطيور بحسب السكان من السماء بشكل جماعي في مشهد غريب ومخيف، بحسب ما نشرته صحيفة ديلي ستار البريطانية. وشوهدت الطيور وهي ترفرف بأجنحتها من أجل محاولة الإقلاع والطيران، بينما آخرون لا يحركون ساكنا. وقالت السلطات في بالي في بداية التحقيق أن الحادث ربما يكون طبيعيا، مما يشير إلى أن الطقس المتقلب كان السبب. فسقوط الطيور جاء نتيجة هطول أمطار غزيرة، لكن بيان السلطات بعد ذلك كشف عن السبب الرئيسي فيما حدث، فالمبيدات كانت السبب وراء الحادث. المتحدث باسم مركز الحفاظ على الموارد الطبيعية في أندونيسيا قال أن هذه هي المرة الأولى التي يقع فيها مثل هذا الحادث في المنطقة، مضيفا أنه يمكن القول أن الأحماض الكثيرة التي أعقبت نزول المطر كانت السبب في تساقط الطيور بهذا الشكل المفزع، والذي تسبب في قلقنا جميعا. أما المتحدث باسم إدارة صحة الحيوان في جينيار ويدعى مايد سانتياركا، أكد هو الآخر أن العصافير قتلت ونفقت نتيجة الطقس القاسي والسيء للغاية. ورغم كل هذه التكهنات التي لا حصر لها، إلا أن التحقيق الأخير أمس والخاص بمركز الحفاظ على الموارد الطبيعية في أندونيسيا أكد أن الطيور ماتت بسبب التسمم بالمبيدات الحشرية التي تستخدم عادة في تلك المنطقة. شكرا متابعينا، ولا تنسونا بالدعم والاشتراك في القناة، وإلى اللقاء مع فيديو آخر وقناة موفي ستوري.